اوكي. اوكي، اذا على بركة الله. محاضرة اليوم هي الجزء الثاني من محاضرات النك. السيشن اليوم راح يتضمن على نك ماس، واللي بعد الجزء الثاني how to approach to the neck mass or neck swelling. شنو النك ماسز؟ النك احنا عرفنا هي the area that between the rim of the mandible superiorly and the clavicle inferiorly. So any abnormal enlargement or swelling or growth between this area, these two limits اللي هي clavicle and mandible, is known as neck masses. Neck masses. طبعا the most common cause of lymph masses هو lymph adenopathy. عندنا طبعا راح نشوف ضمن المحاضرة goiter, infected cyst, deep cervical abscess, نشوف another mass, branchial cyst, thyroglossal cyst, many cysts. But the most common cause is the lymph adenopathy. Okay. So طبعا تلقى بالكتب many classifications of neck mass. تلقى midline and lateral، تلقى يعني congenital and acquired، تلقى يعني حسب يمكن يعني ايضا التصنيف حسب الاحرف. فد اشياء يعني كثيره، لكن حقيقه افضل شيء لقيناه كلاسيفيكيشن للبناين نيك ماس او نيك لامب. هذا الكلاسيفيكيشن ليش؟ لانه يذكرك بالكوزز ويصنفها according to its nature. So we can classify it as a congenital اللي هي like Lymphangioma, Dermoid, Thyroglossal cyst، او developmental like Branchial cyst, Laryngeal, Pharyngeal pouches، او tumor of the parapharyngeal space or thyroid swelling, salivary gland swelling or tumor, reactive lymphadenopathy and neck abscess. Congenital lymphangioma اللي هي الفيرست تايب. الكونجنتال ناخذ من عندها الليمفانجيوما، من اسمها lymph angioma يعني معناها عندك swelling due to the lymphatic vessels. ممكن يكون simple ويكون thin wall channels فقط انتفاخ بها، وممكن يصير cavernous، يصير dilated lymphatic spaces. الاول والثاني طبعا عاده يكون باللبس، بالتشيك، بالفلور اوف ذا ماوث، او تكون cystic hygroma اللي هي cyst of varying sizes arises in the lower neck. طبعا التريتمنت اوف congenital lymphangioma هي lymph vessels. التريتمنت مالتها دائما سيرجيكال اكسجين، نشيلها بواسطه الجراحه. ممكن نسوي انجكشن او سكليروسنت ماتيريال او راديوثيرابي، but there is no role for medical treatment. يعني التريتمنت دائما هي سيرجيكال او radiotherapy or injection of sclerosant material. This is symbol of cavernous lymphangioma. هذه باللبس تشوفها، ممكن نفسها تكون بالتشيك of the cheek or the floor of the mouth. هذا التريتمنت مالتها هي surgical because if you can see it is an dilated lymphatic spaces. قبل ما نروح الى الثيرد تايب من الليمفانجيوما اللي هي السيستيك هايجروما. خلينا نحكي على الهيمنجيوما في يعني وياها، اللي هي يعني very interesting انه نعرفها بالهيمنجيوما اوف ذا نيك اند face. Hemangioma occur in head and neck and is present at birth with 3 phases. طبعا عليها هوايه ديسكشن وكلام كثير، لكن اللي اريدك تعرفه انه تبدي برابد اكسبانشن بعمر 6 الى 12 شهر، يبدا رابد اكسبانشن، بعدين ستيبل فيس، هذا العمر بين السنتين الى ال5 6 سنوات. بعدها يصير انفوليوشن فيس، تبدي تخف وتبدي شبه تختفي، يبقى لها اثر.
طبعا تقريبا من عمر ال 10 الى 12 سنه اوف ايج تبدا معظمها ريجريس اند disappear. التريتمنت مالتها if it's continue سيرجيكال تريتمنت، وطبعا هاي السيرجري هنا تحتاج لها فد سبيشال بريباريشن، نسوي لها يعني كلوجر للفيدنج فيسلز باي كاث for the blood vessels and releasing of او injection of what we call it يعني سكلورسنت ماتيريال، العفو سبونج لايك ماتيريال او جيل فومد ماتيريال، واللي هي راح تسوي لنا بلوك للبلد فيزلز فيدنج، ويسوي لنا ريجريشن بهذا البلد فيزلز اللي هي كولكشن مال بلد فيزلز اللي هي منجومه. then you can remove it. cystic hygroma اللي هي الثيرد تايب اوف ليمفانجيوما. دائما تشوف في هاي الكيس صوره typical of ليمفانجيوما اللي هي cystic hygroma. شنو هذه السيستيك هايجروما؟ السيستيك هايجروما هي طبعا present in neonate or early infancy، يعني هي قلنا congenital في ايج الطفل وياه. ممكن تكون كلش لارج بحيث تسوي لك obstruction للليبر. الطفل يعني راس الطفل من يعني بالنورمال فاجينال ديليفري it will be difficult to be pushed down or shown. So it's filled with a clear lymph and lined by a single layer of epithelium with mosaic appearance. The swelling usually occurs in the neck and may involve the parotid. تشوفه ممكن يصعد للباروتيد، للسبمندبيولار area، للtongue, floor of the mouth area. Maybe bilateral. أنا ما شايف كيسات bilateral حقيقة، بس could be bilateral. And it is soft and partially compressible. من تضغط عليها ممكن تحسها يعني like a sponge compressible. Visibly increasing in size when the child cough or cries. بالاكتيفيتي والستريننج يعني بالبكاء مالت الطفل او بالكف ممكن يكبر حجمها تحسها. وشلون تميزها من الاذر نيك سويلنج؟ هي كلش ترانسلوسنت، فيري يعني بريلنتلي ترانسلوسنت. نسوي لها translucency يعني تخلي light from one side you can see the light from other side. Why? Because it's filled with clear lymph and lined with a single layer of epithelium. اوكي يعني تكون فلويد وطبقه خفيفه حاطتها. طبعا cheek, axilla, groin, mediastinum are other less frequent site for cystic hygroma، يعني مو هي فقط تصير بالهيد نيك. اوكي ديرمويسيست قلنا احنا عندنا بالسلايد الاول حكينا عندنا بالكونجنتال عندنا ليمفانجيوما وقلنا بها 3 تايبس سمبل كافيرنس اند سيستيك هايجروما، وحكينا وياهن ايضا الهيمنجيوما. وعندنا الديرمويسيست. الديرمويسيست also part of the congenital benign neck mass. شنو هو الديرمويسيست؟ الديرمويسيست ممكن يكون also in many types، ونقسمه الى 3 types according to the layer of that cyst. طبعا usually هو يكون بالميدلاين swelling that don't move with this. الدرمويد اللي بالنك يكون بالنك swelling، بس ممكن يكون بالفيس بالفيوجن لاين or يعني like near the canthus outer canthus behind the يعني post-auricular area, pre-auricular area, but in the neck usually it is in the midline. And the diagnostic thing for it is doesn't move with the swallowing and doesn't move with the tongue protrusion. وهذا يميز لك اياه من يميزها من الثايرويد جلاند يميزها من الثايرويد جلاند and also from thyroglossal cyst. So we have the epidermoid cyst first type اللي هو فقط لاين السكويموس ابيثيليوم. تشوفها سكويموس ابيثيليوم وصار الابيدرمويد cyst. ممكن يكون ب some يعني ماتيريال اللي هي like the keratin material او true dermoid cyst اللي هو هذا راح يكون lined by squamous epithelium and all normal skin appendages. يعني ممكن تلقى بيه hair، ممكن تلقى بيه nail،
ممكن تلقى به other skin appendages اللي هي موجوده. بس اللاين مالته هو سكويموس ابيثيليوم فقط. التيراتويد سيست اللي هو هذا يكون لاين باي ريسبيراتوري او سكويموس ابيثيليوم، لكن contain the ectoderm, endoderm and mesoderm element. يعني هذا بكل الجيرمينال لايرز اللي هن يكونن البادي. فتلقى من هذه الكونجنتال لايرز كلها او الميزوديرمال لاير كلها، الاكتوديرم، ميزوديرم، اندوديرم، جيرمينال لاير كلها موجوده. فهذا ممكن تتطور الى اي شيء تصير، ممكن تحول تيث، نيل، ثايرويد. ولذلك هذا التيراتويد هو ممكن يعني يكون بالهيد نيك، بس مرات يكون بالابدومن. ولذلك تشوف مثلا تيراتويد سيست يكون بداخل الابدومن و they misdiagnosed as a fetus، وراح تلقى به هير، تلقى به نيل، تلقى به even bone. فبالحقيقه هو احيانا يسموه حمل كاذب، هو يعني بالحقيقه هو teratoid cyst in some of the cases. This is the dermoid. ممكن بالبوست auricular area هاي fusion line، هاي الاريا هنا يصير fusion line، فيصير عندك inclusion dermoid cyst اللي هو ممكن يكون التايب الثاني او التايب الاول. ممكن يكون also at the corner of the eye مثل ما قلنا، ممكن يكون بالنيزل بريدج. وهذه هنا طبعا بهاي الاريا when you want to remove this cyst you should do CT scan. هاي رجاء انتبهوا لها وهاي مهمه كلش. ليش قلنا you should remove it before remove it you should do CT scan؟ اذا تذكرون بالكيسات او بالمحاضره مالت النوز كنا نقول انه اكو عندنا بعض الكونجنتال انومالي اللي هي مثل منينجو انكيفالوسيل، هذه تنزل من النيزل كافيتي وممكن تظهر بالنيزل بريدج لايك ماسيا. هذه كونكتد، تكون ديك كونكتد ويا تكون كونكتد ويا النيزل او البرين والسكال. لذلك احنا لازم نسوي CT scan before removing this structure from nasal bridge. Why? Because if you want to remove such a small mass from the nose or nasal bridge, you will end with an opening cavity او incision اللي هو راح يفتح المن الى السكال بيس او للبرين. وهذا طبعا يكون هنا خطر، لانه لازم يكون معاك نيورو سيرجن. سوري، يكون هناك نيورو سيرجن، لانه you will end with many complication اللي هي انت ما متوقعها. However, so you should do CT scan before removing mass from the nasal bridge, because the dermoid here is may cause a misdiagnosis for a meningoencephalocele. Okay, the dermoid cyst in the neck, this is in the neck, it will be in the center, but it doesn't move with deglutition or protrusion of the tongue. This is a picture of teratoid cyst, and the teratoid cyst قلنا هو جاي تقصد هذا السلايد؟ اوكي ماشي. هذا السلايد احنا تحدثنا به، قلنا انه the most important thing in this issue is when you think to remove such a mass from the nasal bridge, you should do CT scan. Why? Because it is not a simple, sometimes not a simple mass on the nasal bridge, but may misdiagnose or mislead you to a meningoencephalocele اللي هو او meningoencephalocele اللي هو جايك من ممكن ويا السكال بيز، وتنتهي انت حقيقة ب يعني danger surgery. So you should consult a neurosurgeon if you have
what we call it يعني something related to the skull base. إذن أنت you should exclude that area is just what simple dermoid, and it is not connected to the skull base. So CT scan to exclude connection with the skull base. Okay. Thyroid cyst. Thyroid cyst هذا قلنا ممكن يكون بالاورال كافيتي وتجي وياه الثري جيرمينال لايرز. لذلك ايش راح يكون؟ راح يكون عندك ممكن من الاكتوديرم او الميزوديرم او هذا الجيرمينال لاير راح ممكن يتحول عندك تيث يطلع عندك، او يطلع عندك يعني سكين ابندجز اور ايفن بون. لذلك ممكن اذا كان other site ممكن يعتبرونه like fetus. Okay, Thyroglossal cyst. This is very common subject and very common things to be examined and asked to answer it as a question in the examination, in the oral, in the clinical, and in the also theory. What is Thyroglossal cyst? أحيانا تلقى اسمه Thyroglossal duct cyst. أكو what we call it Thyroglossal duct cyst. There is a Thyroglossal duct that come from the foramen cecum in the tongue, which is the area between the anterior 2/3 and posterior 1/3. هذا الفورامن سيكم يعني بالفي شيب بعد السيركمبليت بابيلي في شيب سيركمبليت بابيلي، هذه تتصل بها هذا الدكت and it is responsible for يعني descending of the thyroid and parathyroid gland to its normal position in the neck. But sometimes after this guide or this duct work as a guide for the thyroid gland to descend in the neck, so it should be closed and obliterated and disappear. But this duct doesn't disappear and become swollen in some or another area. لذلك يتكون عندنا cyst من هذا الدكت، فلذلك يسمونه Thyroglossal duct cyst. Thyroglossal duct cyst along the tract of the obliterated Thyroglossal duct, they may contain element of thyroid tissue. And it is the only, sometimes it's the only source of functioning thyroid tissue. لذلك أنت من تريد تشيل Thyroglossal cyst لازم تتأكد هل انه اكو ثايرويد جلاند لو ماكو ثايرويد جلاند. اذا ماكو ثايرويد جلاند تاكد انه هذه هو الثايرويد تيشو فقط بهذا السيست، فاذا كان فقط بهذا السيست you should not remove it. طبعا 90% يكون in the midline and 9% يكون to the left side, occurring mainly between the body of the hyoid and the cricoid cartilage, and most occur in childhood بالage اللي هو age 4 years. And if we want to remove it, we should remove it by what we call a cyst trunk operation. cyst trunk operation هذا الاوبريشن اللي هي نبدي على الماس نشيلها بالelliptical incision and we do undermining، وبعدين نصعد على التراكت كلها ونسوي incision cut للcentral part of the hyoid bone. إذا تتذكرون خلنا الهايد بون بالمحاضرة السابقة قلنا بي بادي وبي لاترال هون وبي لسر هون. السنترال بارت هو البادي، فنقصها للسنترال بارت اللي هو البادي واي to avoid the recurrence، لأنه الريكرنس ريت بالسيست ترانك اوبريشن هو very little، يعني أقل من 10%، بينما أنت إذا ما قصيت الهايويد بون راح 85% من الكيسات ترجع يصير ريكرنس. هذا هو الثايروغلوسال duct cyst، و usually يكون between the hyoid bone and the cricoid هاي الاريا. هذا infected، هذا not infected. This is another picture showing you the thyroglosal cyst.
This is the cyst trunk. cyst trunk هذا هو السيست below the hyoid وجاينا من الهايد دكت، جايتنا من البيز اوف ذا تانج اللي هو فورم السيكم، وهذا هو البدي. لذلك بالسيست ترونك اوبريشن لازم ينقصه هذا السنترال بارت اوف ذا hyoid bone. Otherwise recurrence rate is very high بدون ما نقص السنترال بارت اوف ذا hyoid bone. اخذنا هسه احنا الكونجنيتال اللي هن قلنا وات الديرمويد الليمفانجيوما and the Thyroglossal cyst. developmental اللي هي with the age it will develop or present itself. mainly عندنا البرانكيال cyst. البرانكيال cyst هي arises from element of squamous epithelium within a lymph node. many theories طبعا شلون تتكون السكويموس، شلون يتكون البرانكيال cyst, but the most acceptable and the current consensus view is that انه element of squamous epithelium within the lymph node ويتكون عندنا البرانكيال cyst. لذلك تشوفها lined by stratified squamous epithelium and contain lymphoid tissue in their walls. فعباره عن squamous epithelium اجى قاعد بليمف نود وظل يتوسع، يعني هذه النظريه. ولذلك تلقى الوول مالته مكون من سكويموس stratified squamous epithelium والليمفويد تيشو. usually present in young adults. يعني انت ما تشوف البرانكيال cyst بالelderly people. 60 of them on the left and 60 in male. يعني اكثر شيء هي بالميل. most arise along the line of the deep cervical lymph node deep to the anterior border of sternocleidomastoid at the junction of its upper third and lower third. الجنكشن بين upper 1/3 والlower 2/3 هو site of predilection for the developmental bronchial cyst. diagnosis طبعا examination and finally aspiration. يطلع عندك ايضا fluid clear fluid بها. excision when all inflammation has settled to be minimized. طبعا دائما هو يجيك neck mass ما بأي problem. أحيانا patient seeking help when he have that mass or sometime when it become infected البيشنت راح يجيك يطلب التريتمنت. أنت تسوي medical treatment or drainage of the abscess till it clear and the infection subside. After that you can remove the bronchial cyst in surgery. This is typical bronchial cyst between junction بين upper 1/3 خلينا نقول هذا upper 1/3 and lower 2/3 of the sternocleidomastoid. That CT scan is showing you and on the medial side of this muscle. Laryngocele. هسه احنا قلنا وين بالديفلوبمنتال. اول شيء اخذنا bronchial cyst وبعدها اخذنا اللارنجوسيل. اللارنجوسيل من اسمه هو seal in the larynx، يعني فد انتفاخ يجينا من اللارنكس. 80% in men. ذاك كان 60% in men، هذا 80% ما شاء الله، يعني هسه معظمهم كلهم بالميل. with a mean age of 55. هذا هنا تشوفه بالاعمار الاكبر، يعني ما تلقاه باليانج. هاي مهمه جدا، يعني دائما من تجيك كيس تنظر للايج مالته، فمن تباوع للايج جروب مالته. اذا هو قال لك يانج ادلت وماس فكر انت بمن البرانكيال مو الثايروغلوسال. بس اذا قال لك 50 وفوق 55 انت تفكر هنا باللارنجوسيل، بس مو يقول لك 20 سنه انت تفكر باللارنجوسيل. It's very unlikely. They arise from laryngocele او laryngeal saccule. اذا تذكرون الساكول قلنا هو فد anterior diversion من الفنتريكل. واكسباندing هذا طبعا internally to present in the vallecula or externally through the thyroid membrane. ممكن يسوي لك فد انتفاخ بداخل البلعوم بحيث انه انت من تسوي دايركت لارنجوسكوب او اندايركت لارنجوسكوب تشوفه بالفاليكولا اللي هي between the glutes and the tongue base، او ممكن يطلع externally بالنك، يشوفها بالنك من خلال الثايروهايد ممبرين اللي هو between الثايرويد and the hyoid. Sorry. They are occasionally associated with ventricle carcinoma. إذا هن ممكن نعتبره هو potential للmalignancy. Although it is benign, but sometimes it's associated with
ventricular carcinoma، لانه قلنا احنا الساكيول هو يطلع من الساكيول، الساكيول مين هي ventricle anterior extension. Intermittent swelling usually present with hoarseness, cough or pain. ليش قلنا intermittent swelling؟ لانه هذا السويلنج ممكن يظهر ويختفي. يجيك المريض يقول لك عندي انتفاخ منك، تجي تباوع عليه ماكو، بس من تقول له سوي فالزالفا مانوفر، سوي فالزالفا مانوفر وتسوي له لاترال اكس راي راح تشوف ينتفخ. هذه البيكتشر مالته. طبعا it's sometimes it's related to trumpet or glass blowers اللي ينفخون يلعبون الناي، يزفون الناي، او اللي جلاس بلورز اللي هذول اللي يصنعون الزجاج مع كل يعني المسهريات او التحف الزجاجيه يسمون جلاس بلورز، عندهم فد تيوب وينفخ الزجاج حتى يسوي فد تحفه. فهذا ممكن يكون وياه لانه دائما يعرضون اللارنكس الى بريشر عالي. قلنا هذا بالدايجنوزز انت you can ask the patient to do what Valsalva during lateral x-ray. تقول له ست خشمك وست حلقك وانفخ، من ينفخ راح يطلع هذا السويلنج، بينما من هو ما ينفخ ممكن هذا السويلنج ما تشوفه. هذا هنا غاز filling this cyst، فلذلك قلنا هو intermittent swelling. This is an external، شوف يطلع بين الثايرويد هايويد ممبرين، هذا الثايرويد وهذا الهايويد، فيطلع من الثايرويد ممبرين يصير external، او internal يجينا بالفاليكولا، او internal يجينا بالفاليكولا. تريتمنت طبعا هو اكسجين، سيرجيكال اكسجين، ودائما لازم نشيل الابر هالف اوف ذا ثايرويد كارتليج اون ذا سايد اوف ذا لارنجوسيل حتى النك يصير بها شنو دايريشن. هذه هنا السيرجري لازم من تريد تقصها، هذا تقص ويا الابر بارت اوف الثايرويد كارتلج. اوكي قلنا عندنا هسه احنا حكينا بالديفلوبمنتال، حكينا البرانكيال سيست، حكينا اللارنجوسيل. هسه الفارنجيال باوتش اللي هو شلون اللارنجوسيل هذا فارنجيال باوتش، او يعني احيانا يسموه فارنجوسيل. الفارنجيال باوتش منين يصير هو هذا؟ اول شيء طبعا يكون كمالي بالفيري الدرلي، يعني بيبل اللي هم فوق ال70، وهنا قلنا العمر كلش مهم لازم تنتبه له. symptom include dysphagia, regurgitation, chronic cough, aspiration and weight loss. اذا تذكرون احنا هذه حكيناها بالفارنكس، وقلنا الفارنجال باوتش او يسموه زينكر دايفرتيكولم. هذا المريض راح يجينا عنده ديسفاجيا وعنده كف، وممكن يصير عنده اسبريشن، والدايجنوز مالته ممكن يقول لك انه هو he كان يعني he sometimes vomits a food item that have been eaten يعني 3 to 4 days ago and it is undigested. وضربنا بها مثل اذا تتذكرون، قلنا ممكن مثل حبوب الرمان، يعني واحد ماكل قبل 3-4 ايام رمان، ورا 3-4 ايام he will vomit something like يعني حبوب الرمان نفسها واللي هي undigested. طبعا ما معقول انه واحد دخلت الى معدته وبعدين رجعت قيعها، فاكيد هذه كانت موجوده وين؟ في مكان قبل لا توصل للمعده، لانه من توصل المعده اكيد الجاستريك سكريشن راح يذوبها. فمن يقول لك المريض هالشكل وهو elderly وعنده سيمتوم مال regurgitation وكف واسبريشن وويت لوس، you should think about pharyngeal pouch although it is not common. يعني مو كل واحد elderly وعنده vomiting وهي vomit the same food item مالت اليوم راسا نقول احتمال pharyngeal pouch. لا، you should يعني think about it but it's not so common. Etiology طبعا unknown but theory center upon structural or physiological abnormality of the cricopharyngeal muscle، وهذه حكيناها ايضا بمحاضره الفارنكس. Diagnosis is established on barium study، والتريتمنت هي عاده surgical through endoscopic or external cervical approach and should include the cricopharyngeal myotomy. هذا هو الفارنجيال باوتش. شوف اذا سوينا له باريوم ميل، meal أو الباريوم it will accumulate in the pouch and other parts or other يعني amount it will decrease in the pharynx, descend in the pharynx and esophagus
but some of them it will stay in the pouch. شوف هنا هذا الباريوم وهذا فوقها هواء، يعني air fluid level، هذا معناه يعني مثل بالضبط مثل الكيس. اوكي. other قلنا احنا هسه congenital مو developmental. شنو الاشياء الاخرى اللي ممكن تكون تسبب لنا نكماس؟ هي التيومرز بالبارافرنجال سبيس. التيومرز بالبارافرنجال سبيس يعني السويلنجز اللي ممكن شنو تصير بالبارافرنجال سبيس. expand either طبعا medially when the tonsil will be displaced toward the midline or laterally to the present in the upper deep cervical neck. لذلك احنا اذا مريض عنده نك ماس مثلا تريد تفحصه انت، من تفتح الاورال كافيتي تشوف هاي النك ماس مأثره على الاورال كافيتي. واحده من اهم الاشياء، وهذه سجلوا عندكم، واحده من اهم الاشياء اللي تنظر لها انه how much the uvula is central. اليوفيلا central ولا لا؟ التونسل on the lateral side or it is pushed. ليش؟ لانه اذا اليوفيلا مو central معناها التونسل والباليت is pushed to medial side or posterior، وهذا هو السبب انه عندك فتشي بالبارافرنجال سبيس. لذلك to diagnose something in the parapharyngeal space we should look to the uvula and the soft palate and the tonsil whether they are in their position and the uvula is central or not. So lipoma ممكن تكون بالبارافرنجال سبيس. parotid deep lobe tumor ايضا قلنا احنا عندنا السلافري جلاند اللي من ضمنها الباروتيد جلاند تكون بها سوبرفيشال لوب وبها ديب لوب. الديب لوب يدخل على البارافرنجال سبيس، وممكن اذا صار بي سويلنج او تيومر راح يضغط لنا على البارافرنجال سبيس. فممكن تشوف انت السويلنج بوستير يعني بالباروتيد اكسترنالي، ومن تقول له للمريض افتح عينك راح تشوف التونسل pushed medially and the uvula become lateral. نيوروجينيك تيومرز ممكن يكون ايضا بالبارافرنجال سبيس. كاروتيد انيوريزم ممكن ايضا جزء هي من البارافرنجال سبيس تعتبر. وباراتيد تيومر ار بكمنس. باراتيد تيومر هي الكمنس بالبارافرنجال سبيس. اوكي. شنو النيوروجينيك تيومر؟ هذه نيوروجينس تيومر. خلي نعرف منين تجينا اصلها طبعا من النيورال كريست سيل اللي هي خلايا يعني بالديفلوبمنت بالفيتس ممكن تشوفها. ايش تعطيك هذه؟ تعطيك شوان سيل وتعطيك سيمباثيكوبلاست سيل. شوان سيل سيمباثيكوبلاست سيل. الشوان سيل it will develop and differentiate الى ممكن بالمستقبل تعطيك نيوروفايبروما وتعطيك شوانوما. والشوان سيل تعرفوها انه انتم تسوي كفر اند انسوليشن للنيرف فايبر. فلذلك ممكن تسوي لك نيوروفايبروما من النيرف او تسوي لك شوانوما. وذني بناين ماسز ممكن يكون بالبارافرنجال سبيس ويعتبر في الحاله جزء من النك ماس. او ممكن تتطور النيوروكريستال الى سيمباثيكوبلاستيال. والسيمباثيكوبلاستيال ممكن تريزلت ان جانجليو نيوروما او كيمودكتوما. وهذه احنا اللي تخصنا هي هنا الكيمودكتوما. الكيمودكتوما اللي هي ممكن بها 3 يعني different نقول different types، اللي هي ممكن تكون بالكاروتيد بادي وتعطينا كاروتيد بادي تيومر، وممكن جلوماس جوجولار تيومر على الجوجولار فين، او السيمباثيكوبلاسيال اللي هي موجوده على الفيغاس نيرف، فلذلك يسوي لنا جلوماس فيغالي تيومر. فاذا باختصار انه النيورال كلاسيال ممكن يعني يوجوالي هي تصير شوان سيل وسيمباثيكو، والشوان سيل ممكن تنطيك نيوروفايبروما شوانوما، والسيمباثيكو ممكن تنطيك جانجليو نيوروما كيمودكتوما. الكيمودكتوما هي اللي ممكن تعطيك كاروتيد بادي تيومر. كاروتيد بادي تيومر هو اللي ممكن احنا نشوفه بالنك از ماسك، يعني اكثر من باقي النيورو ابيثيليال سيلز تيومر. وهذه الكيمودكتوما اللي هي قلنا بالكاروتيد بادي تيومر هي موضوع يعني
common question but it is not a common يعني common cases. يعني ممكن تسأل عنها وتسمع بها هواي بس هي ما تشكل لك يعني how can I say a common condition. It's rare tumor that has a higher incidence in the area where people live at a high altitude. فمن تسمع انه البيشنت living in a high altitude يعني بجبال الاسكا على قبل بكندا في يعني المناطق المرتفعه في جبال الهيمالايا. من تسمع انه هاي التيتيود فكر بالنيوروجينيك تيومر لانه يصير عندك هناك كرونيك هايبوكسيا وهذه قلنا احنا الكيمو يعني الكاروتيبودي بكيمو ريسبتور ويتحفز للهايبوكسيا الكربون دايوكسيد. Tumor most commonly present in the fifth decade of life and approximately 10% have a family history. This is very important. لاحظ الايج هنا كلش مهم ولذلك خليت لك اياه بلون مغاير. The tumor arises from chemoreceptor cell on the medial side of carotid pulp and this point the tumor is adherent to the carotid wall. طبعا هو اذا تتذكرون احنا قلنا يكون بالبايفوركيشن مو بس من يصير هذا طبعا نيوروجينيك تيومر it will be adherent to the carotid wall شنو الفيتشر مالته؟ هذا هو ممكن المريض عمره 50 سنه live in high altitude زين و at the site where the bifurcation of the common carotid هذا الكاروتيد body tumor. اوكي طبعا هو slowly growing tumor painless lump at the carotid bifurcation. 1/3 of the patient present with a pharyngeal mass that push the tonsil medial. لذلك قلنا إذا عندك mass neck mass you should ask the patient to open his mouth looking at the tonsil and the uvula whether it is central or pushed medially and the uvula is pushed laterally. The mass is firm. الماس مو cystic firm. فرق عن مثلا Thyroglossal cyst، فرق عن البرانكيال cyst، فرق عن ال spongy like يعني appearance مالت الليمفانجيوما. هذا هنا فيرم يعني قويه لكن تكون ربري بالستايل. لذلك هنا نحتاج نسوي اسكولتيشن للنك. ليش؟ لان الكيمودكتوما او الكاروتيد تيومر تكون بالستايل. حتى تسمع ببروي اللي هو مرمر اوتسايد ذا هارت بروي. ف on examination it's mobile from side to side يعني من تلزمها تتحرك from side to side but not up and down. ليش؟ لانه مثل ما قلنا تكون هي شنو adherent to the carotid wall. لذلك it's mobile from side to side. Sometimes may be emptied by firm pressure after which it's slowly refilled. هذا هو الكاروتيد بادي تيومر. من تسوي له هذه الانجيوغرام تشوفه it will what splash يبعد لنا الاكسترنال كاروتيد من الانترنال يفرقهم يبعدهم. الكاروتيد بادي انيوريزم this is also it can give you the same presentation بالاريا لكن هي مو كيمودكتوما. فرقها انه هذه بالبلاد فيزلز ذيك بالكاروتيد بادي اللي هو بالكاروتيد بايفوركيشن يكون موجود. طبعا واحده من الاشياء المهمه اللي انت تسويها نسوي انجيوغرام يسموه 4 major blood vessels angiogram وراح تشوف انت هنا الكاروتيد بادي تيومر. Carotid aneurysm also here one of the neck swelling or benign neck swelling caused by a trauma, tumor or trauma or infection. If it's expand or if expanding or causing transient ischemia attack, it can be resected and replaced with saphenous graft.
طبعا it's not an easy surgery، بس عادة الانيوريزم إذا كانت بها presentation بها symptoms اللي هي يعني بتسوي لك مثلا اسكيميا، او ممكن تسوي لك بريشر اون ذا ريسبيراتوري تراكت، بذاك الوقت لازم تسوي لها ريسكشن و تسوي لها جرافت من السافينس فين جرافت. Other important things in the parapharyngeal space or neck masses هي اللايبوما طبعا this is يعني rare case of lipoma تكون very huge. Usually the largest lipoma is 6 centimeter underlying the skin يعني يعني اللارجست هي 6 سنتيمتر ممكن تشوفها، ممكن اكبر من هذا، بس عاده هي اقل من 1 سنتيمتر. كان اللارج تو greater than this 6 سنتيمتر. عاده تكون localized lobular fluctuant mobile split sign. طبعا هذا نسميه split sign يعني move easily when pressure is placed on them. من تخليها يعني باصبعك تضغط على صفحه واحده تشوفها كانما تمشي تحت اصبعك، اللي هذا اسمه العفو سليب ساين سليبس، لانه هي كانما شلون نقول يعني اندر ذا سكين وموبايل وفلكتوينت، فايزلي كان سليب under your finger. It's soft on examination. They don't exhibit differential أمور من تفحصها ما تلقاها يعني حارة like an infection or inflammation, but it's the same body temperature. Ludwig angina هي شنو؟ أول شيء هي مو أبسس، خليها في بالك، هي cellulitis. هاي أهم نقطة. يعني سبرايني swelling تشوف submandibular area والsubmental area عادة يصير بها فد combined inflammatory edema with the mouth. It has these combined cervical and intraoral sign that constitute the characteristic picture of lesion, as well as accompanying pitted halitosis. دائما تصير هذه طبعا يصير في باد اريا الاورال كافيتي لانه انفكشن بهذه الاريا، فهي combined infection of the submandibular and the floor of the oral cavity. عادة هاي الانفكشن ليش تصير بواسطة virulent streptococcal infection and within anaerobic organism. Sometimes with other lesion of the floor of the mouth such as carcinoma ممكن associated with carcinoma. طبعا شايفين احنا many cases من اللودفينج انجينا. احيانا الكيس تجي بعد tooth extraction، يصير عندك مريض يعني يسوي له tooth extraction وتصير لودفينج انجينا، يعني هذا ما صاير good sterilization، ممكن للانسترومنت، ممكن الانفكشن come from the floor of the mouth to the wound and result in submandibular area infection. لذلك دائما اخذ هيستوري من البيشنت بخصوص هذا الموضوع في هذا التوث اكستراكشن. اوكي سوري. the infection تكون طبعا infection تكون on both sides of the mylohyoid muscle، اللي هي قلنا المايلوهايد هي شنو الفلور اوف ذا ماوث، ويصير عندنا edema and inflammation such as such that the tongue may be displaced. لذلك انت من تباوع على التانج مالت البيشنت تشوفها displaced upward and backward، وهذا طبعا ايش راح يسوي لك؟ راح يسوي لك dysphagia، بالاضافه الى انه ممكن يسوي لك airway obstruction. هذه هنا الخطوره مالت اللودفينج انجينا. احيانا المريض يصير عنده يعني airway obstruction لانه التانك يرجع يضغط على
التنج يرجع يضغط على العفو الاورال كافيتي ويسد لك مجاري التنفس، فهنا تصير خطوره ذات احيانا تحتاج تسوي له ايفن تريكستومي. وقلنا اللودفينج انجينيتس نوت ان ابسس، يعني من تجي تفحصها ماكو ابسس، حتى من تسوي له فاين ميدل اسبريشن ماكو ابسس، لذلك ما تقدر تسوي له هنا درينج because it is cellulitis. cervical lymphadenitis any lymph node in the neck ممكن يصير بها infection، فممكن يصير عندك acute lymphadenitis، ممكن يصير عندك high acute lymphadenitis، طبعا تكون tender hot و the infection come from usually from the tonsil أو dental abscess، وممكن يكون chronic lymphadenitis واللي هو عادة أما يكون يعني ليمفوما أو HIV infection أو TB. وهذه راح يكون هنا painless lymphadenopathy مو بس للاكيوت lymphadenopathy. acute lymphadenopathy عاده تصير عندك how can I say الليمف نود تكون painful. neck abscess هذا ممكن any submandibular lymphadenitis يتحول الى neck abscess او infection or boil or sometime from the parapharyngeal abscess. It can result in swelling with redness of the area with what painful area and dysphagia, and sometimes if it's not treated and evacuated this abscess externally or internally, it can result in also airway obstruction. كمان انفستيجيشن اللي احنا نحتاجها بالنك ماسز هو ممكن نسوي MRI digital subtraction angiogram واللي شفت الصور مالته وفاين نيدل aspiration and biopsy. treatment طبعا it depends on the cause, but surgery for most of the parapharyngeal tumor, and while the carotid body tumor هذا اللي شفناه ممكن يكون maybe it will be يعني this يعني الكيمودكتوما could be radio sensitive، لذلك radiotherapy may be indication as adjuvant for the treatment، أو كان المريض unfit for the surgery. Otherwise, the surgery and the removal of that chemodectoma by a surgical excision is the best. اوكي خلصنا محاضرتنا لهذه الساعة، اخذوا ريست 10 minutes وان شاء الله 10 وربع نبدأ المحاضرة الثانية. شكرا جزيلا لكم.